في فجر يوم 17 من يوليو عام 1918 أيقظ الحراس القيصر الروسي وأسرته معلنين بأن الوضع لم يعد آمنا. الأسرة كاملة، الملك والملكة و4 بنات مع أخيهم الصغير، بالإضافة لطبيب العائلة و3 من الخدم. تم تجميعهم في غرفة تقع في قبو المنزل. الغرفة خالية تماما من أي أثاث، وما يملأها هو الفراغ والصمت. دقائق من الترقب. ما الذي يحدث؟ البلد في حالة ثورة، والملك فقد ملكه، والغضب يجتاح البلاد. إلى أين سننتقل؟ وما هو المصير المجهول الذي ينتظرنا؟ وهل حقا سنموت؟ كادت تلك الأسئلة أن تفتك بعقول أفراد العائلة، وما هي إلا لحظات حتى فتح الضابط يوروفسكي الباب. دخل إلى الغرفة ممسكا بيده بيانا وبدأ بقراءته. هيئة رئاسة الاتحاد السوفيتي الإقليمي وفاء لإرادة الثورة أصدرت مرسوما بأن القيصر السابق نيكولاس رومانوف مذنب بارتكاب جرائم يجب إطلاق النار عليه بسبب جرائمه الدموية. انتهى البيان. وبدون أن يمهلهم أي لحظة، وعند لفظ كلمة انتهى البيان فتحوا النار عليهم. إلا أن وابل الرصاص لم يكن كافيا لقتل الأميرات، فاقترب الحراس منهن وتم قتلهن واحدة تلو الأخرى. أخذ الحراس الجثث ودفنوها في إحدى غابات سيبيريا بعد إذابتها وحرقها. وبدأت الإشاعات بالانتشار، ومنها أن العائلة سافرت في البحر، وأخرى أن الجنود كانوا على علاقة غرامية مع الأميرات فقاموا بإخفائهن. وبعد عامين فقط من الحادث ظهرت فتاة تدعي أنها الأميرة المفقودة أنستازيا، وأنها وريثة عرش رومانوف. فتم حفر القبور واستخراج الجثث، وجثة أنستازيا المفقودة ما زالت مفقودة. أين ذهبت جثتها؟ وهل تم العثور عليها؟ إليك قصة نهاية العائلة الملكية الغامضة التي شغلت العالم والرأي العام لعقود. أنستازيا نيكولايفنا. ولدت الدوقة الروسية أنستازيا في 18 من يونيو عام 1901، وكانت الابنة الصغرى لقيصر روسيا نيكولاس الثاني وزوجته تسارينا ألكسندرا. وعلى الرغم من مكانة عائلتها فقد ولدت ونشأت في ظروف اقتصادية صعبة، فقد كانت أنستازيا وأخواتها يقمن بالأعمال المنزلية وينمن على أسرة عادية وصلبة، كما جعلهن والداهن ينظفن غرفهن الخاصة لضمان بقائهن متواضعات. كانت أنستازيا ذكية للغاية، ويقال أنها كانت طفلة حادة أظهرت علامات ذكاء متقدم مقارنة بالأطفال الآخرين في سنها. وجمعتها علاقة قريبة من أختها ماريا، فعرف الاثنان باسم الزوج الصغير. كما أنها لم تكن تتمتع بصحة جيدة، فقد عانت من أورام مؤلمة وضعف في عضلات الظهر، مما جعل المشي بشكل صحيح بالنسبة لها أمرا بالغ الصعوبة. كان أشقاؤها يعانون أيضا من مشاكل صحية، وأكثرها شهرة مرض شقيقها الأصغر أليكسي. يعود سبب ذلك للملكة فيكتوريا التي كانت حاملة للمرض، ونقلته لأبنائها، والذين بدورهم نقلوه لعائلات إمبراطوريات العالم الروسية والإسبانية والألمانية. فاستعانت ألكسندرا زوجة القيصر بمشعوذ اسمه راسبوتين من أجل علاج أليكس، الأمر الذي حطم سمعتها وأبعدها عن الشعب الروسي. وبإمكانك مشاهدة هذا الفيديو لمعرفة القصة وما حصل معها ومع راسبوتين. الثورة الروسية. في عام 1917 اندلعت الثورة الروسية، شهدت خلالها المدن الروسية قتالا عنيفا وأعمال شغب، ومات أكثر من 1500 شخص خلال الاحتجاجات، حتى أن الكثير من أفراد الجيش الروسي تركوا الخدمة وانضموا إلى الثورة. وبعد شهر تخلى نيكولاس الثاني عن عرشه، ذلك القيصر الذي وصف بأنه رجل محدود الخيال وغير حاسم، وكان يؤجل إصدار الأوامر حتى اللحظة الأخيرة، ثم يقرر العمل بآخر نصيحة يتلقاها.
فانتشرت نكتة بين الروس تقول إن أقوى شخصيتين في روسيا هما القيصر ومن تحدث إليه أخيرا. ومع ذلك كان نيكولاس يحب زوجته ألكسندرا وأطفاله كثيرا، وعرف عنهم أنهم عائلة مخلصة. كانت ألكسندرا تمتلك شخصية أقوى من زوجها، وهي ألمانية بالولادة وحفيدة الملكة فيكتوريا. بعد سيطرة البلاشفة على الحكم في نوفمبر عام 1917 احتجزت القوات البلشفية عائلة رومانوف كسجناء، وأصبحت هذه العائلة بيد البلاشفة سيفا ذا حدين، فهي من جهة ورقة مساومة وضغط ضد الأوروبيين، ومن جهة أخرى فبقاؤهم على قيد الحياة يعني أنهم قد يعودوا إلى السلطة ويتحولوا إلى رموز للملكية. وبقيت العائلة تنتقل من مكان لآخر حتى قدوم اليوم الدامي في يوليو عام 1918 عندما تم إنزالهم إلى قبو المنزل، ومن ثم إرسال برقية إلى موسكو لإبلاغ لينين بقرار تنفيذ الإعدام. كان آخر المدنيين الذين رأوا عائلة رومانوف أحياء هم 4 نساء تم إحضارهن من المدينة لتنظيف المنزل، وأتيحت الفرصة لهن لمراقبة العائلة عن كثب، وقد أذهلهن تواضع هذه العائلة على عكس كل الشائعات. اللغز الغامض. تحولت قضية القتل هذه لفضيحة عالمية، خاصة بسبب الأصول الإنجليزية للعائلة، لتبدأ الشائعات بالانتشار، فلا أحد يريد أن يصدق أن العائلة تم قتلها بهذه الطريقة، خاصة أن أحدا لم يعترف بالجريمة حتى بعد انقضاء 6 سنوات. وادعى البعض أن الحراس المكلفين بحماية الأسرة المالكة وقعوا في حب بنات القيصر وساعدوهن على الهرب. حرم الحديث بعهد لينين عن تلك الحادثة، وأي تشكيك في قتل القيصر وعائلته كان يقابله السجن أو الموت. وتحولت تلك الشائعات إلى أساطير، حتى أنه تم انتحال شخصيات جميع أطفال رومانوف من وقت لآخر، وأشهرها كانت قصة انتحال أنستازيا. فبعد عامين من الحادثة أدخلت فتاة إلى المشفى ولم تكن تحمل بطاقة هوية، فأخبرت السلطات أنها أنستازيا رومانوف، وروت قصة مفصلة عن نجاتها من المذبحة، كما أنها كانت تمتلك حججا بليغة في الرد على الأسئلة، وتعرف الكثير عن القصر وأسراره، وتتعامل بأسلوب يشبه كثيرا أسلوب الأميرات، فنالت شهرة واسعة حول العالم وقد صدقها الكثيرون. انتقلت لاحقا إلى الولايات المتحدة حيث أطلق عليها اسم آنا أندرسون، واستمرت في الادعاء بأنها كانت أنستازيا حتى وفاتها عام 1984، وخلصت عينة من الحمض النووي إلى أنها ليست على صلة بعائلة رومانوف. كما تقدم محتالون آخرون يزعمون أنهم أولغا وتاتينا وماريا وأليكسي. في عام 1991 تم العثور على مجموعة من الجثث في الغابة خارج إيكاترينبرغ، وأشار الحمض النووي إلى أنها تنتمي إلى عائلة رومانوف، إلا أن هناك جثتان مفقودتان هما جثة أليكسي وأحد شقيقاته، مما زاد احتمالية أن أنستازيا على قيد الحياة. حتى عام 2007 عندما عثر عامل بناء روسي على بقايا عظام محترقة، وبعد مرور عام تم التعرف على هذين الشخصين على أنهما رومانوف المفقودان. وأثبتت دراسات عديدة مؤخرا أن عائلة رومانوف قد ماتوا جميعهم بمن فيهم أنستازيا، ليغلق ملف القضية رومانوف تماما بالعثور على 11 رفاة والتأكد من نسبهم، وأعيد دفنهم مرة أخرى في عهد الرئيس الروسي يلتسن. كما قامت الكنيسة بتطويبهم واعتبارهم شهداء وتحويلهم لقديسين. وتحولت قصة أنستازيا إلى مصدر إعجاب وإلهام للعالم، ومزجت في قصتها الحقيقة مع الأسطورة والخيال. تم إنتاج فيلم أنستازيا عام 1965 من بطولة أنغريد بريغمان بصفتها الدوقة الكبرى المفقودة. برأيك، هل كانت تستحق عائلة رومانوف الموت بهذه الطريقة؟